كان أبو ثريا غنيا واسع الثروة، يملك كثيرا من القصور والضياع، ويسكن قصرا جميلا فخما تحيط به حديقة غناء فيها كثير من الأشجار المثمرة والأزهار الناضرة. لم يكن له أولاد إلا ثريا. ثريا إنها ابنته الوحيدة، وكان يحبها حبا جما ويحضر لها كل ما تشتهي من ثياب وزينة. لكنها كانت بنت متكبرة ومغرورة بغنى أبيها، وتظن نفسها أحسن الناس وأرقاهم، وتحتقر كل من تراه. كان أبوها كثيرا ما يحذرها عاقبة الغرور وينهاها عن الكبر، ويقول لها: ثريا، لا تتكبري على الناس ولا تستهزئي بأحد، إن الله لا يحب المتكبرين. أبي، أنا لا أقصد. ولكن ثريا كانت لا ترجع عن عادتها ولا تتوب حتى كبرت وصارت عروسة. كان من عادة أبيها أن يحتفل بعيد ميلادها في كل عام، فلما جاء الميعاد أخذ يستعد لحفلة الشاي العظيمة التي تعود أن يقيمها في مولد ثريا. زين القصر زينة بديعة، ومد موائد الشاي في ساحته الواسعة، ودعا كثيرا من الوجهاء والكبراء والأهل والأصدقاء. وفي الموعد المحدد أقبل المدعوون على القصر، واحدا بعد واحد، وجماعة بعد جماعة، من شيوخ وشبان، فتيات وفتيان، حتى امتلأت بهم الغرف وغصت بهم الحديقة. قاموا جميعهم إلى ساحة القصر واستداروا حول البوفيه. رصت عليه الأباريق والأكواب والسكاكين والأشواك، وصفت الأقداح والمعالق، وأيضا طويت الفوط أشكالا زخرفية جميلة. جلس المدعوون يأكلون ويشربون في سرور وانبساط، ثم تفرقوا جماعات، فنزل بعضهم إلى الحديقة وذهب آخرون إلى غرفة الاستقبال. كانوا يمزحون ويضحكون ويتبادلون الفكاهات والنوادر. وبعد قليل دخلت عليهم ثريا. كانت تمشي متثاقلة الخطى في عظمة وكبرياء، فلما رآها الجالسون هشوا لها جميعا، وقاموا يهنئوها بعيد ميلادها، فكانت ترد عليهم بكلمات قصيرة وتحييهم تحيات فاترة، وتنظر فيهم وتتأمل وكأنما لا يعجبها أحد. صارت تنكت عليهم وترميهم بكلمات باردة، وكلما رأت واحدا منهم غريب الشكل تهكمت به وسخرت منه. وهكذا ظلت ثريا تسخر من الضيوف وهم ساكتون إكراما لأبيها. كانوا يتضاحكون على غيظ، حتى جاء أخيرا شاب وجيه متأنق. كان يلبس حلة خضراء وقميصا أصفر ورباطا مزوقا في عنقه، ويتدلى من جيبه منديله الحريري الأبيض، وعلى رأسه طربوشه الأحمر القاني. أخذت ثريا تنظر إليه، ثم مالت على فتاة بجانبها وقالت: نو، ما له من مختلف الألوان كالببغاء. أهنئك بعيد ميلادك يا ثريا، وأتمنى لك دوام السعادة والسرور. إلا أنها ثريا عندما سمعت التهنئة من ذلك الشاب الذي يشبه الببغاء: ببغائي. ببغاؤك؟ خجل الفتى واحمر وجهه، وخرج من الحجرة غضبان ليشكوها إلى أبيها. فلما علم أبوها بذلك غضب غضبا شديدا وجعل يعتذر إلى الشاب. وعلى الفور قام أبو ثريا يبحث عنها لكي يؤنبها على وقاحتها،
لكنها اختفت خوفا منه، فحلف أن يعاقبها عقابا شديدا. ولما انتهت السهرة وروح المدعوون ناداها أبوها: ثريا، هل من اللائق أن تستهزئي بالضيوف؟ أبي، أنا لم أستهزئ بهم، لكنني كنت أمزح. تمزحين؟ لا يجوز أن تمزحي مع الكبار. أنت بنت قليلة الحياء سيئة الخلق، ولا بد أن أؤدبك على طول لسانك. بعد أيام نزلت ثريا إلى الحديقة كعادتها، وأخذت تقرأ في كتاب، فسمعت ألحانا مطربة وغناء مشجيا. التفتت فإذا رجل بالباب في هيئة الشحات، وكان وسخ الثياب، عليه غلقان مرقع، ويعزف على جيتار في يده. أخذت ثريا تصغي إليه مدهوشة، كان صوته جميل جدا. وبينما هي تستمع جاء أبوها: هل تصدقت على هذا الشحات بشيء؟ لا يا أبتي، لكنني أحب أن تعطفي دائما على المساكين يا ثريا. هيا اذهبي فهاتي له شيئا يأكله. ذهبت ثريا إلى الطباخ وأمرته أن يحضر بعض الطعام، ورجعت هي لتستمع إلى غناء الشحات، فرأته جالسا في الحديقة على مقربة من أبيها يتحادثان. أبي، أتتحدث مع الشحات؟ ولماذا لا؟ أليس الشحادون أناسا مثلنا؟ مثلنا؟ أهذا الصعلوك حقير مثلنا؟ إنه لا يليق أن يدخل حديقتنا فيوسخها. أنت بنت متكبرة وطويلة اللسان، هل نسيت ما فعلت بضيوف يوم عيد ميلادك؟ ومن تعجبين أنت أيتها المغرورة، إن هذا الشحاد الذي تحتقرينه لا يرضى بمثلك زوجة له، لأنك سيئة الخلق لا تصلحين لشيء. أترضى أن ماذا يا أبي؟ أترضى أن تتزوج هذه الفتاة أيها الرجل؟ من أجلك أنت يا سيدي أقبل زواجها وأكون سعيدا. اخرس، هيا هيا أخرج من هنا. وأنا قد زوجتك ثريا. أبي، ما الذي تقوله؟ لقد قبلت، وإنه لشرف عظيم يا سيدي أن أكون زوج ابنتك. إذن الآن لك أن تأخذها إلى بيتك، فهي زوجتك. أبي، إلى أين؟ لماذا تمسك يدي؟ ابعد عني هيا. تقدم الشحاد نحوها وأمسك بيدها، فنتشت يدها منه بقوة، لكن الشحاد قبض على يدها بقوة وجرها وراءه، فأخذت تبكي وتصيح وتحاول الإفلات منه فلا تستطيع. إلا أن لما رأت نفسها في الشارع خشيت أن يسمع الجيران صوتها أو يراها أحد في هذه الحالة، فكفت عن البكاء واستسلمت. ظل الرجل يحادثها وهي لا ترد عليه، ويمشي بها وهي لا تعرف أين تذهب، حتى وصلا إلى مزرعة واسعة يشتغل فيها الفلاحون بجد ونشاط، منهم من يحرث الأرض، ومنهم من يسقي الزرع، ومنهم من يرعى الماشية. وكانت الترع والقنوات تجري خلالها كما تجري الشرايين في الجسم، والماء أبيض في مساقيها وكأنه الفضة، والأشجار متدلية الغصون على حوافيها، والنوار زاهي اللون، كان يميل مع النسيم حيث يميل. أتدرين يا ثريا؟ أتدرين لمن هذه المزرعة؟ إنها ملك الببغاء، وأهل هذه الناحية جميعا يعيشون في نعمته. يا إلهي، ليتني لم أسخر من ذلك الشاب الغني ولم أسميه الببغاء.
أريد أن أستريح هنا. ليس الآن. هيا بنا نمشي في هذا البستان الجميل فأريك ما فيه من شجر ملتف الأغصان وزهر مختلف الألوان. قومي هيا، قومي انظري إلى فاكهته الناضجة وثمره اليانع وقطوفه الدانية، واقطفي منها ما تحبين وكلي ما تشتهين. هيا، ومن ثم تستريحي. وهل سيسمح لنا الببغاء أقصد هذا الرجل بأن ندخل البستان؟ ولم لا؟ إن هذا البستان ملك الببغاء كما تقولين، وهو كريم طيب القلب، لا يمنع الفقراء من دخول بستانه. مشى الشحات وثريا حتى وصلا إلى قصر مشيد في وسط البستان. كانت تطل شرفاته على الحديقة، ويحيط به عريش الكرم، تتدلى منه العناقيد وكأنها مصابيح الكهرباء، ومن حوله الأزهار كانت متفتحة زاهية. إن هذا القصر أيضا ملك الببغاء. ألا تريد أن تسكت؟ إنني لا أحب أن أسمع صوتك. ظل الشحات وثريا يمشيان حتى وصلا إلى كوخ حقير. كان ذلك الكوخ يوجد على شاطئ النهر. هنا بيتنا، ادخلي واستريحي يا عروس، فقد تعبت كثيرا. نظرت ثريا إلى الكوخ فإذا حيطانه من فروع الشجر وعرشه من الحطب والجريد، ولم تجد من الفرش إلا حصيرا باليا ومخدة من القش. أهذا بيت؟ أين الأسرة والأرائك والأبسطة؟ أين الستائر والمصابيح؟ أين المعزف الذي أسلي به نفسي والمرآة التي أخذ فيها زينتي كفى كفى يا عروسة الحسناء، من أين لنا كل هذا؟ أنت يجب أن تقولي أين الخبز والإدام، فنحن أحوج إليهما من كل ما تذكرين. جلست ثريا تبكي وتنتحب وتتذكر قصر أبيها العظيم وحديقته الجميلة ونعمته الواسعة. تحسرت على أيام العز والنعيم وتندمت على ما كان من كبريائها وأنفتها. ثريا، لماذا تبكين؟ إن كنت جائعة فعندنا الطعام، وإن كنت ظامئة فعندنا الماء. هنا الفضاء الواسع، وهنا الشمس، وهنا النسيم، وعلى ما أعتقد أننا بهذا كله أغنياء بنعمة الله. مد الشحات يده في جيبه فأخرج بعض كسر من العيش الناشف وقطعة قديمة من الجبن ووضعها بينه وبينها. هيا كلي، أليس أنت جائعة؟ كل وحدك، أنا لا أريد تناول الطعام. مثلما تشائين. وفي صباح اليوم التالي قال الشحات إلى ثريا: هيا بنا يا ثريا إلى النهر، لعلنا نصطاد شيئا نأكله. حسنا. قامت ثريا متثاقلة وتبعته إلى النهر. إن حظنا اليوم سعيد يا ثريا، لقد اصطدنا سمكا كثيرا، هيا نظفيه واطبخيه لنا. أطبخ؟ أنا لا أستطيع أن أنظف السمك، ولا حتى أن أشم رائحته. إذن ومن سوف ينظفه؟ لا أدري، نظفه أنت. حسنا، تعالي أعلمك إن لم تكوني تعرفين. ثم أخذ الشحات يشرح لها كيف تنظف السمك وكيف تقشر البصل
وكيف تشعل النار. لم تكن ثريا تعرف من هذا كله شيئا، لأنها كانت تتكبر على الطبخ وتعد العمل في المطبخ وسخا وقذارة. فجعلت تنصت إليه وهي حزينة ومتحسرة. أمسكت ثريا السكينة وحاولت أن تنظف كما علمها، فكان ينفلت السمك من يدها، وكلما أمسكته من ناحية شكها الشوك حتى سال الدم من يدها، فجلست تبكي وتقول: أنا لا أستطيع، أرجوك، لا أستطيع أن أنظف السمك، ولا حتى أستطيع أن أقشر البصل. حسنا، دعي لي البصل ودعي لي السمك. وقومي أوقدي الكانون. الكانون؟ نعم، الكانون. لا تقولي لي أنك لا تعرفي كيف توقدين الكانون. حسنا. تقدمت ثريا لتشعل النار، فتصاعد الدخان على وجهها حتى كادت تختنق. أنت لا تعرفين شيئا؟ ماذا تعرفين إذن؟ وكيف كنت تعيشين في بيت أبيك؟ أوف. من يطبخ لنا ما دمت لا تعرفين الطبخ؟ ومن ينظف البيت إذ كنت لا تمسكين المكنسة؟ ومن يغسل ثيابي إذا اتسخت ويرقعها إذا انخرقت؟ ما فائدتك في البيت إذا كنت لا تعلمين شيئا؟ يا مصيبتي فيك، لقد جئت لتزيدي عذابي وفقري؟ يا سوء بختي. والآن ماذا تريد؟ ما أريده أني سوف أذهبك إلى قصر سيدي الببغاء فتخدمي هناك حتى تتعلمي الطبخ والغسل والكنس والمسح والنظام والترتيب، وتعرفي حاجات المنزل ولوازمه. هيا هيا. كانت ثريا تسمع هذا الكلام وقلبها يتقطع. أخذت تبكي وتنوح، وعرفت أن الله قد انتقم منها جزاء كبريائها وأنفتها. وبينما هي كذلك مر بها فارس شجاع، وكان يتمخطر على حصانه ويتمايل، فرفعت نظرها إليه فإذا هو الببغاء. خجلت وانكسفت وفرت إلى الكوخ، وظلت تلوم نفسها على استهزائها به. وبعد برهة من الوقت جاء زوجها الشحات. لقد رجوت سيدي الببغاء أن يأخذك عنده خادمة. نعم، يأخذك عنده خادمة في القصر. فقبل رجائي، وغدا ستذهبين. أرجوك أن ترحمني، أرجوك أن لا تذلني كل هذا الذل. إن الببغاء يعرف أبي ويعرفني، وقد سخرت منه مرة وهو في بيتنا، وأخشى أن يراني عنده خادمة فيشمت بي. إنني لا أحب أن أسمع منك هذا الكلام الفارغ. أتريدين أن نموت؟ أتريدين أن نموت من الجوع؟ لابد أن تساعديني في طلب الرزق، ولابد أن تطيعي أمري. وفي اليوم التالي كانت ثريا بين خدم القصر، وكانت تمسح البلاط وتكنس الأرض وتغسل الأواني، وتسمع الكلام المر. كانت تتذكر أيامها الماضية، أيام كانت في بيت أبيها سيدة مطاعة، تأمر فلا يرد لها أمر، وتنهي فلا يخالفها أحد، فتنهمر دموعها على خديها، وتندب أيام عزها ونعمتها.
كان الخادمات يستعجبن لحالها ويتساءلن عن سبب بكائها، فكانت تخفي عليهن أمرها وتخجل أن يعرف أحد حقيقتها. لكن الخادمات الماكرات احتلن عليها بأساليبهن حتى عرفن أنها فتاة متعلمة تحسن القراءة والكتابة وتجيد العزف والغناء، وأنها من بيت غنى وعز لا عهد لها بخدمة البيوت. بعد أيام شاهدت ثريا في القصر حركة غير معتادة، ورأت استعدادا عظيما لاحتفال قريب، فقد أقيمت الزينات ونصبت الأعلام والرايات، وتدلت الكرات البراقة من حبالها، وفرشت الحديقة بالرمل البهيج الأصفر. ولما جاء المساء أقبلت السيارات المتلاحقة تحمل الوجهاء والعظماء من رجال ونساء. كانت ثريا في ثياب المطبخ، فانزوت في جانب منه منكسرة ذليلة تخشى أن يراها أحد من الضيوف وهي في هذه الثياب القذرة. وبينما هي غارقة في أفكارها سمعت رئيسة الخدم تقول: ثريا؟ أين ثريا؟ أنا هنا يا سيدتي. أنا أعلم يا ثريا أنك تحسنين العزف على البيانو، وقد أخبرت الضيوف أنك ستعزفين دورا، فتعالي معي إلى الحمام لتستحمي وتلبسي ثيابا لائقة. أخذتها الرئيسة إلى الحمام وألبستها ثوبا من الحرير الأبيض، وحلت جيدها بعقد من اللؤلؤ الثمين، ووضعت على رأسها تاجا من الألماس، وزينتها وجملتها حتى ظهرت كالعروس، ثم ذهبت بها إلى الضيوف. أخذت ثريا تعزف بدون أن تنظر إلى أحد، وفيما هي منهمكة في العزف سمعت من خلفها وقع أقدام كثيرة على الأرض وضحكا عاليا من جوانب الحجرة، فالتفتت فإذا زوجها الشحاد واقف وفي يده جيتارة، وكانت أنظار الجميع متجهة نحوه. خجلت ثريا وطأطأت رأسها إلى الأرض مكسوفة، وغرورقت عيناها بالدموع. لقد أردت أنا أيضا يا ثريا أن أطرب الضيوف بجيتارتي. هل أدهشك وجودي في هذا المكان؟ ازدادت ثريا خجلا واضطرابا، ونظرت في وجوه الحاضرين فإذا هي تعرفهم جميعا، وإذا أبوها واقف بينهم، فدارت بها الأرض. وارتمت على صدر أبيها، ثم انفجرت باكية. ثريا حبيبتي، لا تخافي ولا تحزني، لقد انتهى عقابك. لقد رأيناك متكبرة ومغرورة، فأردنا أن نعطيك درسا. في ذلك الوقت كان الشحاد يضحك ويقهقه، ثم رمى جيتارته ونزع ثياب الشحاد عن جسمه، فإذا هو الببغاء نفسه في حلته الخضراء وقميصه الأصفر، كما رأته ثريا في ليلة عيد ميلادها. أخذت ثريا تنظر إليه وهي مدهوشة حائرة، ثم عادت تنظر إلى أبيها فإذا هو مستغرق في الضحك، وإذ جميع الحاضرين يضحكون. إنها ليلة زفافك يا ثريا، وهذا عروسك الشحاد، وهو الببغاء نفسه. لقد كانت حيلة بديعة أردنا بها أن نعلمك التواضع واحترام الناس، وأظنك بعد الآن لن تتكبري على أحد. ثم وقف بينها وبين الببغاء يهنئهما بهذا الزواج السعيد، فارتفعت الزغاريد في كل مكان، وصدحت الموسيقى بأعذب الألحان، وتقدم الجميع إلى ثريا يهنئوها وينشدون: انتهى عهد الشقاء يا عروس الببغاء، فلتعيشا في هناء وسرور وصفاء. مولاي.
لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس